كان ثالث لقاء لينا مع الفنان الكبير سر الرماد، هلا واللي انا واحد من عشاقه بجد الله يبارك وبحبه. حباب. اهلا اهلا ابو أبو امير، حبيبنا ابو امير، الله يكرمك. مرحبا. سؤاله بصراحه، تفضل. هل فن الكف احتضن جميع الفنون القوليه؟ ازاي يعني؟ مش فاهم السؤال. طيب، بمعنى ان في داخل فن الكف دلوقتي بتقول النميم وبتقول المربوعه وبتقول شعر الفصحى ده احتضنوا فن الكف؟ يكاد 90%. يعني هو يمكن احنا اللي ما غنيناش في الكف هي اسلوب السمسميه، لكن اي باقي الواو قلناه، النميم قلناه، مقاطيع بنغني. لون الكف المتفرد بها اللي هو الجنزير ده معروف، فاحنا قلنا كل حاجه، واغاني وطنيه غنيناه في الكف. والكف ايه؟ الكف ارتجال، اول واخر ارتجال. والكف على فكره حلاوه الكف انك بتتدور في مساحه ضيقه، والسعة المساحه بدي الفرصه لاي حد بقى خلاص. هو الموضوع الكف اتحرك في مساحه ضيقه، يعني انجز مهمتك في اضيق مساحه. جميل. لكن وسعته ما خلاص اتحت الفرصه للكل يلعب. هذا الموضوع. وهو في الاخر والاول ارتجال ومعتمد على قوه الكلمه. ليه كلام رشاد قاعد؟ ليه كلام عبد الدرويش قاعد؟ عاصرت الجيل القدامى؟ طبعا. غنيت معاهم؟ غنيت مع المرحوم رشاد وغنيت مع المرحوم عبد الدرويش، كلهم دون استثناء. يعني انا الوحيد يمكن اللي يعني اقل واحد اشتغلت مع المرحوم ربيع البركه، هي ليله واحده عند المرحوم محمود. لكن الباقي اشتغلت مع المرحوم رشاد 4 ليالي، واشتغلت مع المرحوم عبد الدرويش كثير جدا، مع محمود كثير. انت عاصرت الجيل القديم، شايف الكف وصل فين حاليا؟ الكف حاله زي حال الفنون الشعبيه، يعني وصلنا للديك في الجيل كنترك. يعني بص، هو الموضوع مش في الكف ولا مؤدين الكف، العيب حاليا يا ابو اميره في السميع. فين؟ في السامع اللي بيستمع، المتلقي. جميل. هو ده. طالما انت مش منتبه خلاص انا اقول ما بدالي. لكن انت لو منتبه وجيت قلت لك اللي قتل عمر بن الخطاب ابن ملجم، حتوقفني، حتقول لي لا مش هو ده كده. قلت لك معلومه غلط حتوقفني. لكن هو المستمع اصبح حاليا بيستمع موسيقى فقط لا غير. اما هو احنا زمان اللي نعرفه الحاكم الاول للسامر الجالس. جميل. هو ده اللي بيحلل وبيقول لك لا الفنان هنا وقع في المكان الفلاني، لا هو المفروض كان قال كده، المفروض لا القافيه ضيقي، لا كده كده. طيب انت في الليله بتبص مين قاعد في الليله؟ انت خيالك واسع. انت قدامك الناس. انت اللي بتعرف. اما الباقي ده كله جمهورك او محب او هو يعني جاي مش على ليه. الجمهور العادي في الليله. نعم. بتبص على ناس معينه قاعده في الليله. اكيد. تعمل حسابها. اكيد. اللي يسمعني اللي هاجي بكره يقول لي هو انت قلت ايه امبارح على الغنوه دي؟ قلت كده. ينفع يراجعك في الليله؟ والله هو صلى على النبي عليه الصلاه والسلام، هو راجعني بيني ما بينك، لانه فوق كل ذي علم عليم. انا مش عارف كل حاجه. هي النصيحه قدام الناس شتيمه. جميل. يعني لو حنصحك بشتمك. انت ماشي، انت قد يوجد في النهر ما لا يوجد في البحر. نعم. ما انت ممكن معك معلومه، بس هل معلوماتك قد الفنان اللي بغني؟ لا طبعا. واذا هو ما اعتلاش المسرح وانت سامع. قد تكون المعلومه دي في راسك انت، يوارد وانا ما اعرفهاش. هل الاسئله مقياس للفنان؟ لا. المقياس للفنان قوافيه، مواضيعه، ازاي يرسم لك الصوره، ازاي يعيشك في الغنى. هو ده مقياس الفنان. والمعنى انا المضمون اهم حاجه. بص يا ابو اميره، زمان كانوا لما يغنوا يعني انت بتسمع الفردي بترسم صوره في خيالك، فهي الفردة اللي ما ترسمش صوره بلاش منها زي كده. مين اللي بيعجبك بصراحه في الساحه حاليا؟ حسين
حسين المنشاوي صار. بس لا حسين يعني هو الناس كلها تمام 100 بس اللي بيتفوق صراحة حسين. حسين لأنه بيجيب لك القافية بكلمتين ويجيب لك مضمون صح. هو ده اللي يتعبك يعني. السؤال الأخير اللي هو متعودين نسأله في الحلقة، شايف الكف وصل فين؟ هو الكف هيفضل. ليه؟ لأنه هو لون شعبي مختص بأسوان ومختص بقنا ومختص يعني حاليا يعني الكف حاليا امتدت أطرافه إلى يمكن وصل لسوهاج وكده، فهو زاحف من جهة زاحف، فهو زاحف. بس هل توبه حيفضل هو ولا حيتغير مع الزمن؟ الله أعلم. الله أعلم. ألف شكر للفنان الكبير أبو أحمد الفنان سر الرماد. تسلم الله يخليك. الله يخليك. شكرا.